مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. قالت وزارة الدفاع التركية إن الوفدين العسكريين التركي واليوناني عقدا اليوم اجتماعا في مقر حلف الناتو ببروكسل. عقدا اليوم اجتماعا في مقر حلف الناتو ببروكسل. وأضافت الوزارة أن الوفدين ناقشا أساليب فض النزاع في ظل الأزمة القائمة بين البلدين شرقي المتوسط. أساليب فض النزاع في ظل الأزمة القائمة بين البلدين شرقي المتوسط. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. قالت وزارة الدفاع التركية إن الوفدين العسكريين التركي واليوناني عقدا اليوم اجتماعا في مقر حلف الناتو ببروكسل. وأضافت الوزارة أن الوفدين ناقشا أساليب فض النزاع في ظل الأزمة القائمة بين البلدين شرقي المتوسط. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. قالت وزارة الدفاع التركية إن الوفدين العسكريين التركي واليوناني عقدا اليوم اجتماعا في مقر حلف الناتو ببروكسل. وأضافت الوزارة أن الوفدين ناقشا أساليب فض النزاع في ظل الأزمة القائمة بين البلدين شرقي المتوسط. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. قالت وزارة الدفاع التركية إن الوفدين العسكريين التركي واليوناني عقدا اليوم اجتماعا في مقر حلف الناتو ببروكسل. وأضافت الوزارة أن الوفدين ناقشا أساليب فض النزاع في ظل الأزمة القائمة بين البلدين شرقي المتوسط.